مساء الخير عليكم. الفيديو دوت طويل نسبيا بالنسبة لبقية الفيديوهات علشان اشرح الكربوراتير حتة حتة واحنا بنفكه وبنقفله. الفك والتركيب فيهم جزئين، في للمبتدئين اللي هو عايز يفك مثلا ينظف بس الكربوراتير ويقفله تاني، ودوت هاجي عند الجزء دوت واقول واحنا شغالين في الفيديو عليه علشان لو حد حابب ينظف الكربوراتير بايده ويقفله هيوصل للجزء ده بس في الفك ما يكملش بعده. تمام، علشان ما يفكش حاجة اكتر وما يعرفش يقفلها. صلى على رسول الله ونبدأ بإذن الله نحل مع بعض. بنجهز عدتنا أول علشان نفك. أنا هنا لما باجي أفك اللي هي أي حاجة زي الفاكيوم ده بيبقى فيه جلبة بلاستيك، فبضطر أدفي الجلبة البلاستيك علشان إيه ما تتكسرش معايا. بس انت عشان تعمل الخطوة دي يعني لازم تبقى منشف الكربوراتير من البنزين كويس عشان لا قدر الله ما يحصلش أي اشتعال ولا أي حاجة. فأنا ببقى منشفه وبدفي الجلبة البلاستيك بالولاعة علشان أعرف أفكها من غير ما تتكسر وتفضل على وضع بلادها زي ما انت شفت كده. ببدأ بقى أفك السوستة بتاعت السرعة التانية. بعد كده ببدأ أدفي برضو الجلبة البلاستيك بتاعت دراع الشفاط علشان برضو يحل معايا من غير أي مشاكل. كده أنا حليت الأجزاء اللي هي المتحركة اللي بره يعتبر كلها. هبدأ بقى أشيل الخراطيم بتاعتي بتاع السرعة التانية وبتاع الجزء بتاع الفاكيوم التاني وأحطهم على جنب دلوقتي. هو الفيديو هيبقى طويل شوية بس انا زي ما قلت هو ده معمول للناس اللي غاوية فك وتركيب وحابة تتفرج على الطريقة يعني بالراحة. يعني هو انا الفيديو مش مقدم فيه ولا مش مسرع ولا عامل سكيب لاي حاجة، فاحنا معانا الموضوع خطوة بخطوة لكل واحد حابب يتعلم ويفك كربوراتير ويوضبه بنفسه. هنا بجيب البنز والشاكوش ببدأ ألخلخ مخ المسامير عشان مخ المسامير يفضل سليم معايا وبأقل عزم وانا بفك بالمفك الدنيا دي تفك معايا. انا لخلخت اهو خلاص. ببدأ بقى ان انا افك. شوف كده الموضوع يبقى بسيط معاك وانت بتفك الكربوراتير، يبقى لخلخت المسامير خلاص. ده حافظ لك على مخ المسمار وفي نفس الوقت ما تجهدش حتة العدة اللي معاك علشان برضو ايه العدة بفلوس الوقت. هو بيبقى الست مسامير اللي بيبقوا رابطين وش الكربوراتير. مجرد اما نفكهم بإذن الله نبدأ بقى نفور في الكربوراتير من جوه. ما تنسوش تشتركوا معايا في القناة، تدعمونا بلايك وشير لو الفيديو عجبك، وصدقوني اشتراككم في القناة بيفرق معايا واللايك برضو بيفرق. ولو ليكوا اي ملاحظة ولا حاجة على اي حاجة في الفيديو، حاجة حابين اعملها بعد كده، يعني مثلا حاجة في الاضاءة في التصوير في الشرح، برضو ممكن تسيب لي كومنت على الفيديو على ما انت بتشوفه من اليوتيوب، بتشوف اي مقطع عليه على الفيسبوك كده. كده انا فكيت اهو وهويت الايه وش الكربوراتير، وزي ما عملت بالمفك العادي كده من الجنب. ببدأ اول حاجة ان انا افور العوامة، اكتر جزء رخم ممكن يتكسر لو سيبنا في راكب في وش الكربوراتير يتخبط كده او كده يتكسر، فبنفكه ونشيله على جنب. وده جوان الوش برضو بنشيله يعني برضو بحرص شوية علشان ما يتقطعش معانا عشان ما نضطرش نجيب غيره وهو الاوريجينال بتاعه بيبقى حلو. ده كنت بصفي البنزين على جنب. دي البلية والتقال. تمام. البلية والتقال دولت لو ضاعوا منك ممكن تستبدلهم بلية مقاس 2 وبليتين مقاس 3 من عند اي بتوع عجل، هيبقوا بديل البلية والتقال. ده مكان البلية والتقال اهو اللي انا مشاور عليه اهو، عشان لو حب حد ايه يفك الكربوراتير ده مكانهم بالظبط، ما يحطهمش في اي مكان مختلف. وزي ما قلت لو ضاعوا منك بتجيب بليتين ايه بمقاسات اللي قلت عليه. هنا ببدأ افك بقى باك السرعة التانية وبعد كده افك باك السرعة الاولى او العكس مش فارقة. بس لازم وانت بتفكهم يكون المفك اللي معاك كويس، مخه معقول، سنه معقول قصدي، علشان ما يكسرش بوز الباك. تمام. ده واحنا بنقفل هقول لكم مقاسات الباكات ديت واقول لكم شكلهم ايه واعمل لكم عليهم ايه زوم ومقرب. تمام. دش السرعة الاولى والتانية انا بجسه، فلو لقيته ملخلخ معايا قوي بطلعه بحرص علشان ده بيبقى ضعيف قوي بيتكسر. ونفس النظام بالنسبة للسرعة التانية، لو انت جيت تجسه ولقيته ماسك ما تحاولش ان انت تطلعه. ونفس النظام بالسرعة التانية، تسيبه زي ما هو راكب، ان دوت لو انت حاولت تطلعه زي ما انا طلعت كده هيتكسر. انا بطلعته عشان ارجع اثبته تاني. وهنا ببدأ افك مسمار الهواء، ولقيت مفاجأة بعد ما فكيت بقى. لو انا فكيت لقيت مسمار الهواء مقطوم، بوزه مقطوم الطرف بتاعه. طبعا القطمة دي جوه دلوقتي، فدي اصلا بعد ما هنفكها يروح المخرطة يفك القطمة يطلعها ويمشط السن ونظبط المسمار وهيركب معانا. شوفوا زي مقطوم. ده صنايعي ربط المسمار على الاخر، حرق عليه زيادة عن اللزوم قام قطمه. هنا بنرجع للفك. بهوي اصلا مكان باك الصرنسي اللي هو العادة بمفتاح 8 وبعد كده بنفك الجيم
وابدا افك واطلع. بعد كده اجيب مسمار بورمه يكون طويل شويه واقوم برمه جواه وابدا اطلع. ما احاولش ان انا اربط قوي واشحط علشان في بليه جوه باك السرنس ده، لو جرت جوه بوظت الباك، فنخلي بالنا برضو ما ندقش ولا نعمل حاجه من دي. هنا بجيب قلم اجنه، يعني حاجه حاميه عندي كده مصدره، بقوم جايبها علشان اهون مسمار بتاع الايه باك السرنسيك الكهرباء. ما ينفعش باك السرنسيك الكهرباء تدق عليه مباشر، لو دقيت عليه مباشر الجزء اللي هو بيتثبت عليه ده ممكن يتكسر معاك، بيجي كتير كده مكسور. تمام. وفي دبله تحته انا شلتها وكده. لحد هنا ده كان الجزء الخاص بالمبتدئين اللي عايز ان هو يفك ينظف الكربوراتير ويقفله. هيفك ويوصل لغايه الخطوات دي ويقف عندها، ما يحاولش ان هو يزود عنها. اللي هيكمل معانا بقى اللي غاوي ان هو ايه يفك ويشتغل بايده. هنا انا دفيت الجلبة البلاستيك بتاع الدراع الرشاش عشان افكه برضو، بس زي ما انا نبهت لازم الكربوراتير يبقى ناشف جدا من البنزين، ما يبقاش في اي سوائل بنزين او اي حاجه عليه عشان لا قدر الله ما يحصلش اي مشكله. بعد ما دفيته طلعت الجلبة، ببدأ ان انا اهون المسامير بتاعه الايه القاعده بتاع الرشاش. بيبقوا 4 مسامير ونحاول نفكهم بالعقل علشان المسامير دي ساعات مخها يبقى تعبان او قافشين. لو لقيتهم قافشين معاك حاول انت تلخلخهم برضو ببنز وشاكوش صغير وتلخلخ فيهم. التعامل مع الكربوراتير زي شغل الساعتية، الموضوع بيبقى محتاج حساسية وعدة بسيطة مش عدة كبيرة، ولازم العدة تبقى كويسة سواء مفك جي ام او عادة، وايا كان عدتك بنسى الصفا بيبقى لازم عدتك تبقى كويسة عشان تحافظ على مخ المسمار. ما يبقاش زي ما بيجيلي ساعات الاقي مفيش مخ، الاقي المخ الجي ام مدعوك. بنفك ال4 مسامير زي ما انتوا شايفين كده واطلعهم واحطهم على جنب علشان ما يتلخبطوش مع اي حاجه تانية، وفي نفس الوقت يبقوا قريبين من ايدي. بدقه صغيره بلخلخ الايه الوش بتاع القاعده علشان اطلع الرق بعد كده. وهجيب المفك دلوقتي واقوم ايه من نفس المكان ده بالظبط تعمل زي كده، بقوم قلب الايه مفك يقوم مطلع لي القاعده سليمه زي ما هي على وضعها. هنا هنبدا نفك القاعده بتاعه الكربوراتير اللي تحت عشان نبدا بقى نغير الجوانات اللي اخده هوا وننضف القاعده ونقشطها وننضف الدنيا دي كلها. خليكم معايا. ويا جماعة اشتركوا معايا في القناة لان ده هيفرق معايا على فكرة كويس، يعني كل ما انتوا هتدعموني هقدم محتوى كويس وفي نفس الوقت يعني الموضوع فيد واستفيد. زي ما حضرتك هتستفاد ان انت هتشوف شرح وهتشوف معلومات تفيدك، يعني انت هتفيدني برضو بان انت هتدعمني وتشترك معايا في القناة وتبقى شايف الفيديو بتاعي. ويمكن ربنا يكرم الواحد بيسعى ان هو ايه يعمل مصدر رزق تاني وعلى الله التسهيل. هنا انا ببدأ انضف الجوان بقى من على الفبرة، لان الجوان دوت خلاص يعني زي ما انت شايف كده طلع ورق خلاص اتهرى، فدوت طول ما هو راكب واخد هوا يبرجل معانا العيارات. مهما انظبطت عيارك العربية تفضل مبرجلة معاك ما تبقاش مظبوطة، يبقى راجع ان الجزء التحتاني مش موصل هوا مظبوط فوق، بيبقى فيه تسريب في الهوا. وانا كده بنضفه من تنظيف مبدئي، بعد كده بنضفه لسه على الرخامة والصنفرة، بعد كده بنضفه بالسلك الألمونيا في حوض الجاز زي ما انتوا شايفين كده. انا عارف ان الفيديو طول، بس هو زي ما انا قلت في اول الفيديو ان هو الفيديو هيبقى طويل علشان الناس اللي غاوية فك وتركيب لازم الموضوع يبقى بالتفصيل الممل، لازم يبقى الموضوع واحدة واحدة عشان لو حد ينظف كربوراتيره بايده او هو هاوي وغاوي الموضوع يجي على ايه هوا هيعرف كده يتعامل يتفرج على الفيديو ويشتغل واحدة واحدة. ولو في اي ملاحظة على التصوير او اي تعليق او اي حاجة مطلوبة مني ان انا اعملها سيبها لي في كومنت تحت الفيديو على اليوتيوب، وانا باذن الله هحاول اعملها واظبط الدنيا. هنا ببدأ ان انا انضف بقية الجوان، لان لو حبيت ان انا انضفه اكتر بالسكينة هجرح القاعدة وفي نفس الوقت هيبقى فيها زي تحظيظ كده، وده هيضطر يدخل لي هوا، فده انا مش عايز كده. انا بنضفها بوصلها لمرحلة ان هي بتبقى ناعمة، ولسه لما هنضفها برضو بالسلك الالمونيا عشان لو في اي لون او اي جوان قديم كل ده يطلع معايا بقى. يعني هي المفروض ان هي دي همزة الوصل ما بين النص التحتاني والنص الفوقاني، فدي لازم تكون عادلة ويعني مسطرة زي ما بيقولوا. هنا بنضفها حتة حتة، يعني لو في اي حتة فيها زايدة بحاول ان انا استعدلها بحيث ان هي تبقى كلها ايه لون واحد، ولسه كل ده يتغسل. دلوقتي بقى نشيل حاجتنا نحطها على جنب ونجمع الحاجة بتاعتنا علشان ايه نقوم نغسلها دلوقتي. دي الحاجة كلها تتغسل. نظام الغسيل الحاجة دي بتتنضف بتتغسل بسبراي اول اللي هو من الكربوراتير كلينر، وبعد كده تتخش على الجلخ الفرشة
بيتنضف الجوانات والدنيا دي كلها بترجع. دي الحاجة دلوقتي بعد ما اتنضفت على الفرشة واتغسلت بالسبراي والبنزين والجاز وتروق عليها في الورشة. تمام اهو. دي القعدة اهو، شفتوا الفبرة رجعت جديدة اهو. هنبدأ بقى ايه، نشوف ايه مع بعض. دش السرعة الأولى ودش السرعة التانية، دولت زي ما قلت لكم لما نيجي نفكهم بنفكهم بحرص، ودايما نتأكد ان هما الاتنين بنوز النحاس دي ثابتة جوه ما بتتحركش، ان ساعة البنوز دي تبقى مبوشة فبرضه دي بتعمل مشكلة. هنا هبدأ ان انا احط شوية زيت باور لبوابة السرعة التانية علشان مطرح طبعا الغسيل والكلام ده. انا نشفت طبعا اي مواد كانت مزيتها ليها، فبنضف بقى، كان الكربون اتنضف في السبراي والكلام ده، فحوالين العمود والاكس بيبقى فيه ايه، مفيش الوقت اي حاجه زيت، فبضطر ان انا احط لها شويه زيت علشان الموضوع يبقى خفيف، يبقى السرعه التانية تفتح معانا بسلاسه. والسرعه الاولى كده كده بيبقى عليها سوستتها، فالموضوع ما بيبقاش مشكله، وغير كده بيبقى حوالين الاكس بتاعها مش محكوم قوي زي السرعه التانية، فبتاخد نقطه زيت بسيطه واحنا بنقفل. هنا كنت بشيك لو في اي مثلا جوانات قديمه دي بطلعها لازم. دي الجوانات الجديده بقى اللي هتركب، بديها شويه بنزين اول. دي الناس اللي غاويه لو عرفت توفر جوانات زي دي تشتغل منها، يعني بلاش الجوانات اللي في طقم الاصلاح، جوانات طقم الاصلاح زي عدمها والله. يعني انا بالنسبه لي انا اجيب طقم الاصلاح اريح، بس الجوانات دي بنفصلها ونجيبها مخصوص من خامه الورق، الحاجات دي بتبقى احسن بكتير قوي قوي معانا. يعني انا لو لقيتش منها نتيجه ما كنتش جبتها وايه، تعبت نفسي، بس الخامه دي نفسها ونظام الجوان ده افضل بكتير. فلو انت حبيت تفك وتوصل للمرحله دي، لو الجوانات دي مش متوفره معاك، خليك في الجزء الاولاني زي ما انا قلت لك، يا دوبك ان انت تفك تنضف وتقفل بالسبراي وخلاص. هتيجي برضو عند المرحله هنا مرحله ما هتشوف التقفيل بتاع الشغل المرحله الاولانيه وتقوم ايه عامل زيه وانت بتقفل. يعني احنا دلوقتي اما نوصل عند المرحله اللي هي بتاعه المبتدئين في التقفيل، هقولك انت هتبدأ تقفل من انهي مرحلة. يعني انا وانا بركب القاعدة بحط مسامير علشان اضاهي، علشان يبقى الجوان راكب مظبوط. احنا بعد ما نقفل قاعدة الرشاش، المرحلة اللي بعد كده دي مرحلة المبتدئين في التقفيل. لو حد مبتدئ وحب يقفل، فهو هيجي عند الدقيقة تقريبا 13 الدقيقة 13 مثلا و20 ثانية او 30 ثانية، يبدأ هو من عندها كده، ساعتها يبقى هو كده بادئ الايه التقفيل بتاع المبتدئين. كل الحاجة اللي هي اتفكت في الأول لغاية المقطع بتاع المبتدئ، هو يقدر يكمل بقى من هنا في التقفيل، يمشي ورا الخطوات واحدة واحدة ويقفل بقى الحاجة زي ما كان فكها تاني. نقطة الزيت دي بتفرق قوي في المسامير دي لما باجي اقفلها، فلو جيت تقفل بنقطة الزيت ديت علشان لو حبيت تفك تصين تاني تنضف، وده بيبقى وارد، المسامير دي تفك معاك، لان طبعا انت مطرح الفك والتنظيف والغسيل ما عادش في اي حاجه جوه، فوارد ان مكان المسمار يعمل جنزره او يعمل صدى. تمام. ولو حد عنده فكرة فيديو حابب ان انا اعملها، او مشكلة عنده، يعني مشكلة وهو عايز يشوف لها فيديو مثلا حلها ولا حاجة، ممكن يكتبها لي في كومنت تحت الفيديو، وانا باذن الله لو لقيت لها حل او حبيت ان اشوف له المشكلة ديت ايه، هعملها له فيديو باذن الله وانزله. وفي فيديوهات تانية على الصفحة ممكن تخش تشوفها برضه هتلاقي فيدتك. هنا بالولاعة انا كنت بدفي الجلبة البلاستيك عشان اركب الايه الدراع بتاع قاعدة الرشاش، عشان برضه ما يتكسرش، ما هو كل الحاجات دي بدفيها وانا بقفل برضه عشان كده. هنا بقى تقفيل المبتدئين، المبتدئ هيجي يقفل نفس الخطوات دي بقى اهو في الدقيقة 14 و3 ثواني. نبدأ الأول إن احنا بنثبت جزء الرشاشات، رشاش السرعة الأولى ورشاش السرعة التانية. الرشاشات دي بتثبت بنقطة أمير بسيطة، يعني ما ينفعش ديفكون، ما ينفعش بقى سيليكون ولا أي مادتين لحام على بعض، هي نقطة أمير بسيطة، علشان لو حبينا نفكه تاني، وده وارد إن احنا بنفكه تاني لو دخل مثلا جواه وسخ ولا حاجة أو مية، فلازم الدش بيطلع يتنضف، بيتلخلخ الدش ساعتها وبنطلعه، بنديله اللي هو مزيل صدى أو نديله مثلا سبراي اللي هو الكربوراتير كلينر بيحللنا الأمير ويطلع معانا. تمام. زي ما عملنا في السرعة الأولى هنعمل في السرعة التانية، هنديها برضو الوقت نقطة أمير ونقفل.
ساعات السرعة التانية بتبقى مبوشة، ما تبقاش اللهم صل على النبي راكبة مرتاحة، تلاقي تركبها كده تلاقيها مبوشة او بتطلع لوحدها. بتجيب خيط قطن وتقوم لافف عليها مثلا 4 5 لفات وتجس كده مكانها وتشوف. هنا جاي هركب الباكات بتاعت السرعة، بتاع السرعة الأولى والتانية. باك السرعة الأولى 92.5، باك السرعة التانية 170. دي صورهم نفس الشكل اللي كان في الصور ده اللي تركبه. لو لقيت مختلف عن الصور اللي عندك، عن الشكل اللي عندك قصدي، يبقى كده الباكات دي متغيرة ومش مظبوطة. هنا انا بشبك الباك بمخواش. ممكن تلاقي المخواش دوت عند اي بتاع بوتاجازات، تقول له عايز مخاويش، تجيب المخواش ويعني تحاول ان انت تقتله، يعني ان انت تجيب المخواش وتقوم مصنفر بوز المخواش والجناب بتاعته، لان بيجي حامي، فانت ما انتش عايزه حامي علشان ما يوسعش معاك وانت بتقفل. فتجيب المخواش وتقوم مثلا على صنفرة، تقوم ايه دعكه بايدك كده، تشيل السن او الحرف الحامي بتاعه، علشان ما يفتحش، ما يوسعش الفونيا او الباك وانت بتقفل. تمام كده انا شبكت جزء الباكات، باك السرعة الاولى والتانية. هنا كنت بجهز باك السرنسيه ومسمار الهواء علشان اقفلهم بقى، فهجيبهم الوقت احطهم انضفهم بحتة سلك ألمونيا علشان ايه يبقوا جاهزين على التقفيل. ده باك السرنسيه كنت بنضفه وبشيل الدبلة بتاعته. انا سايب الفيديو بسرعته علشان الناس اللي بتبقى عايزة تعرف الطريقة حرفيا تقدر تشوف الفيديو على الوضع بتاعه. يعني انا كان في ايدي ان انا اسرع او يعني اعمل سكيب للحتت دي، بس انا قلت علشان كل يعني اي حد غاوي في ايده ان هو يقدم الفيديو براحته، بس عشان برضه هو لو حابب ان هو يتفرج ويشوف يبقى براحته. انا كنت بغسلهم الوقت بالبنزين، الوقت هعرض لكم صور لهم من قريب علشان تعرفوا ايه بيبقى شكلهم عامل ازاي ومقاساتهم بتبقى ايه. تمام كنت بنفض عشان لو في اي حاجه دخلت مكان الجوانات والتقفيل يبقى كله طالع معايا. لازم الباك بتاع السرعه بتاع الصرنسيه يبقى بتنضف كويس وتنضفه بابره وابور مش اكتر من كده. ده باك الصرنسيه اهو بيبقى عليه دبله. فيديو تاني هبقى انزل لكم مقاسات الدبل بتاع الكروت. ده مسمار الهوا هو مقطوم. تمام انا كده هنا كنت بثبت باك الصرنسيه علشان اغير له الدبله بتاعته. هبقى اعمل فيديو تاني باذن الله اقول لكم على مقاس الباكات بمقاس الدبل اللي بتبقى في الكربيراتير كلها، بحيث ان هو لو حب حد يصينه هو بنفسه زي ما بقول كده في الفيديو يبقى الدبل كلها معاه، ما يبقاش على قد ان هو فك ينضف وقفل، يبقى هو كده ايه فك عمل يعتبر صيانه كامله. هو في تقريبا دي كام دبله؟ دبلة باك صرنسيه، دبلة قاعدة الإبرة، دبلة الراجع، دبلة باك الصرنسيه الكهرباء، يعني حركة 4 دبل. وفي دبلة 5 بتاعت باك الصرنسيه بتاع السرعة التانية، بس ديت دايما ما بتبقاش عليها شغل كتير فمبنضطرش نغير. هنا انا ربطت مسمار الهواء المقطوم، ربطته للاخر لان كده كده يعني هو هيبقى له عيار مختلف عشان هو مقطوم، بس هو المسمار ما كانش متوفر فاحنا شغلناه على المسمار القديم بتاعه. هو هيظبط معانا، بس مثلا بدل ما احنا بنعاير بيفك معانا 3 4 لفات في المرة، هو مثلا هعايره بالنص لفة والربع لفة، لان هو السلبية الطويلة اللي كانت بتديني عيار مرتاح خلاص ديت الايه اتفورت في المخرطة وطلعت، فما عادش معايا سلبية كبيرة تديني المجال ده. فبدل ما كنا طبعا نغير قاعدة كربراتير ونجيب مسمار، فالخراطة حلت لنا الموضوع. انا بعد ما ركبت باك الصرنسيه ومسمار الهواء زي ما شفتوا كده، هبدأ اقفل بقى باك الصرنسيه كهرباء. نجيب الدبلة بتاعته واركبها واركب باك الصرنسيه الكهرباء. باك الصرنسيه انا بعدل الارض بتاعه، هو بقوم عامله في الجسم يعني افضل من ان انا اعمله في الضفيرة، علشان بيديني اداء احسن وفي نفس الوقت بتلاشى ان هو يقصف معايا في الضفيرة فيضايقني مع الوقت. هنا بحط البلية والتقال وبقفلهم اهو. ده مكانهم يا جماعة زي ما انتوا شايفين في الفيديو كده. هنا نتنقل لوش الكربراتير عشان نقفل. دي الابرة ودي العوامة. تمام هنا كان معانا القاعدة بتاعت الابرة كانت كويسة فما اضطرناش نفكها نغير الدبلة بتاعتها علشان ما كانتش محتاجة. انا كنت بجرب طبعا الابرة دلوقتي بالبق بقى اشوفها قطة معايا ولا لا، وارجع اركب الايه عوامة والبنز تاني. تمام ويبقى كده احنا خلاص في المراحل الاخيرة في التقفيل. كده انا بغير الدبلة بتاعت الجزء بتاع بلف الراجع. الراجع بيبقى له جزء
بيطلع منه الوش الكربراتير ويرجع البنزين، فبيبقى فيه دبلة، فدي بنغيرها علشان بتبقى متآكلة، ما تعملش تسريب من وش الكربراتير، تلاقي الكربراتير مندع بنزين من قدام. تمام. هنا بمسح مكان الرياح وبقفل تاني وبركب الجوان مكانه مظبوط علشان ما يبقاش في اي حاجة معانا ايه تزنق ولا حاجة. اعمر الكربراتير دلوقتي بنزين علشان اجرب الرشاش اشوفه شغال معايا ولا لا، ان لو في اي رواسب ولا حاجة ممكن تسد الرشاش وبرجن معانا. بتحط ايدك على فوق البلية والتقال وفوق الجزء بتاع الرشاش زي ما واضح في الفيديو كده، الرشاش رش معانا ايه ومظبوطه. هنبدأ نقفل بقى الخطوات زي ما فكينا في اول الفيديو، بنعكسها كلها. نبدأ نركب المسامير بتاعتنا واحدة واحدة ونقفلهم كلهم مع بعض. تحط المسامير وتشبك كل المسامير يعتبر نص سن لغاية اما المسامير كلها شبكت، تبدأ تحرق عشان لو الجوان متحرك معاك سنة كده او سنة كده ما تهردوش، ان ممكن انت تربط مسمار ويجمع معاك للاخر، تيجي تربط التاني تلاقيه ما بيجمعش. ليه؟ لان بيبقى ساعات الجوان متحرك او في حته زي ده داخله تحت السن، تقوم فرمله معاك المسمار، تقوم انت قاطع الجوان غصب عنك، او الجوان يبقى مرحل يمين او شمال، يقفل رياح او يقفل خرم او يقفل اي حاجه. ان الجوان الكاوتش بيسهل ان هو يتحرك معاك ويروح ويجي، غير الجوان الورق ما ينفعش ان انت تركبه غير على الوضع بتاعه السليم، ان هو كده كده ثابت مش هيتحرك معاك. هنا جمعت المسامير اهو. تمام. وبعد كده ابدا احرق عليهم واحد واحد دلوقتي اهو. هنا كان عمال مفك شبك بس مكانه. كده انا جمعت المسامير، ابدا اقفل بقى الاجزاء الخارجيه تاني. وهنا يا جماعه بضطر ادف تاني، هنا الجزء ناشف ما تستخدموش الولاعه، لو انتوا قلقانين من الموضوع استخدم اي حاجه تانية، استشوار، هوتجن، زي ما انت عايز لو متاح. انا هنا بشتغل بحذر قوي بالولاعه، زي ما ركبت كده الدراع بتاع السرعه التانية وركبت السوسته. هنا كان الجلبة بتاعت الشفاط ما كانتش مستاهله فباتت على طول بالبنسة، بس انا بتلاشى ان انا اركب عافيه علشان ما اكسرش الايه الجلب البلاستيك اللي هي الاوريجينال بتاعتها. وكده احنا في النهايه بنخلص اهوت. كنت بريح بس السرعه التانية، بحرق على المسامير بتاعتها لان دايما بتبقى جام هوايه شويه عشان السرعه التانية ما تعلقش معاك. هنا هبدا اقفل الخراطيم. لو الخراطيم ديت ركبتها جيت تركبها لقيتها واسعه معاك شويه، غيرها وهات حاطط خراطيم تانية افضل. كده الكربرتين معانا خلص يا جماعه. كان معاكم احمد زعتر من قناه الميكانيكا احمد زعتر، ويا ريت تشتركوا معانا في القناه وتعملوا لايك ومتابعه علينا عشان نشوف